السلام عليكم. كما قلت لكم دابا غنبقى نصيفط لكم الدروس بحال هكا في باغ دي فيديو. غنبدا معاكم بالفيزيك. الدرس الاول ديال الالكتريسيتي اللي هو لا لوا دون. الدرس ما يمكنش نشرحه اون ديتاي، يعني ما يمكنش نشرح داكشي اون ديتاي، مي غادي نحاول ندير لكم واحد الغابيل ونصيفط لكم لي كور سو فورم دو بي دي اف. قراوهم، ديك الساعه ما فهمتوش شي حاجه نعاود نشرحها. داكشي اللي ما بانش مزيان انا نشرحه لكم دابا، وغنعطيكم دي زيكزيرسيس اللي بهم غتفهموا مزيان. اذا نبداو. اول درس عندكم في الالكتريسيتي هو لا لوا دون. دونك نديروا واحد الغابيل. لانتونسيتي اول حاجه خصنا نكونوا عارفين لانتونسيتي. ملي تنقول لانتونسيتي خصني نكون عارف لو سامبول ديالها. شنو هو لو سامبول ديال لانتونسيتي، شنو هي لونيتي انترناسيونال ديال لانتونسيتي، ولا ميزور لوتي اللي كنعبروا بها لانتونسيتي. دونك هادشي هذا خصو يكون باين، وحتى كيفاش كنركبوا هذاك لوتي دو ميزور في ان سيركوي الكتريك. Par exemple, d'abord غنبداو باول حاجه اللي هي l'intensité du courant. Donc شنو قال لك le courant électrique est caractérisé par une grandeur physique s'appelle l'intensité du courant. Le symbole dialo, le symbole de I. L'unité internationale هي A, donc il y a l'ampère. Pour mesurer l'intensité du courant, on utilise un ampère mètre. السامبول ديال الامبيرمتر هو هذا كيكون فيه ا، كيكون عنده واحد لو بون فيه ا وواحد لو بون مكتوبه فيه كوم. حنا غنشوفوا كيفاش كنبرونشي هاد لامبيرمتر. دونك l'ampermètre est branché en série dans le circuit. دونك هو توجور كيكون اون سيري، دونك ما يكونش اون ديريفاسيون. اول حاجه بارفوا في دي زيكزيرسيس كيقول لك، كيعطيك لي زوتي، كيقول لك مثلا عندنا دي فيل، عندنا اون لامب، عندنا واحد الباتري، عندنا واحد لامبيرمتر، تيقول لك صايب لي ان شيما. دونك انت هادشي خصك تكون عارفو مزيان. الشيما كل حاجه خصك تكون عارف كيفاش كتركب، واش اون ديريفاسيون اون سيري، ولي فيل ديالها شكون اللي كيكون مع البلوس وشكون اللي تيكون مع الموان. دونك نبداو دابا بلامبيرمتر. لامبيرمتر كما قلنا ديجا عنده واحد لو فيل فيه ا، واحد لو فيل فيه كوم. هذاك لو فيل ا توجور كيكون مع البلوس، يعني ما تمشيش تقلب هذا. وكوم توجور كيكون مع لو بورن ديال هذاك الريسيبتور، سواء ان بيل ولا ان موتور ولا كيما بغا يكون. دونك هذا هضرنا عليها كيكون اون سيري، وكيكون الA مع البلوس والكوم مع الريسيبتور. دونك هادشي بالنسبه للانتونسيتي. عاد من بعد نشرح لكم شنو هي لانتونسيتي بالضبط، لان لي ديفينيسيون اللي كتلقاو في لي ليفغ ديالكم ما غاتفهمش شنو هي لانتونسيتي. بحال هنا تيقول لك لو كورون الكتريك اي كاركتيريزي بار اون غراندور فيزيك سابيل لانتونسيتي دو كورون. ولكن انت قريتي هذا وفهمتي شنو قال، ولكن شنو هي لانتونسيتي باقي ما فهمتيهاش. دونك نسالي ونشرح لكم شنو هي اكزاكتومون، نعطيكم دي زيكزامبل باش تفهمني مزيان. غابيل دابا، غابيل ديالها تنهضروا على لا طونسيون الكتريك. دونك هضرنا على لانتونسيتي، دابا لا طونسيون الكتريك. لا ديفينيسيون ديالها قال لك لو كورون الكتريك اي كاركتيريزي par une grandeur physique s'appelle la tension électrique. مزيان. لا طونسيون الكتريك عندها لو سامبول ديالها هو U، واليونيتي انترناسيونال السامبول ديال اليونيتي هو V، وسميتها الفولت. مزيان. Pour mesurer la tension électrique, on utilise un voltmètre. Donc, هذه شي حاجة اللي ديجا شفتوها وعاودتو شفتوها، ندوز عليها بالزربة. لو سامبول دو فولتمètre وراه هو توجور واحد، كتكون واحد السيركل وفيها في. دونك هادشي راه ديجا فايتين عارفينو. وكيفاش كيكون، كيفاش كنركبوا هاد الفولتمètre في واحد السيركوي الكتريك، كنديرو كيكون اون ديريفاسيون. دونك ما خاصوش يكون اون سيري. دونك هادي باين مزيان. دونك هادو ديجا شفتوهم، دونك ما نهضرش فيهم بزاف. وغادي نمشي دابا لا ريزيستانس الكتريك. ولكن قبل بعدا نفهموا شنو هي لا طونسيون، شنو هو لا طونسيون لانتونسيتي. دونك عندي واحد الفيشي هنا غنوريه لكم، هو اللي فيه لي ديفينيسيون مزيانين. دونك فيشي جو بونس فين حطيتو. Donc هذا كيشرح مزيان. La résistance électrique
et la loi d'Ohm. مزيان نبداو بلا ريزيستانس مي افون تو اون فا فوار هاد الرابيل هذا اللي مهم بزاف باش تفهم شنو هي لا طونسيون. لا طونسيون سي تبع معايا مزيان هنا سي لا فورس qui va pousser l'électricité dans les fils électriques et elle se mesure en volts. مزيان شنو كيقصدوا بهذا يعني هذيك لا طونسيون اللي كتقول لك عندك واحد الباتري فيه 9 فولت وواحد الباتري فيه باغ اكزومبل واحد الجينيراتور اللي كيعطيني مثلا 220 فولت. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هو ان هذاك ديال 220 فولت عنده واحد لا فورس كبيره يعني كيقدر كل ما كانت لا فورس كبيره كل ما غادي يكون تكون عندك واحد لانتونسيتي. شنو هي لانتونسيتي بالعربيه؟ هي الشده يعني عندك واحد لانتونسيتي الكتريك كبيره. L'intensité, c'est le début de l'électricité dans le fil électrique et se mesure en ampères-mètres. مزيان. L'intensité شنو هي؟ بحال قلتي هو داك الناتج اللي كيجي ابارتيغ من لا طونسيون. فهمنا؟ دونك كل ما كانت لا طونسيون كبيره كل ما غتكون لانتونسيتي كبيره. هذا المفهوم ديال الديبي بحال قلتي مثلا نشرح لك واحد ليكزامبل مزيان باش تفهمني. البومبه اللي كنفخوا بها البالون هذيك كل ما الى برونشيتي هذاك البومبه درتيها في واحد البالون بغيتي تاكزيرسي واحد لا فورس بهذاك البومبه يعني بغيت نفخ البالون الا درتي واحد لا فورس قليله كيكون الديبي ديال ليغ كومبريمي ليغ اللي كيخرج كيكون قليل. كانت لا فورس كبيره كيكون الديبي كبير. هي يعني لا فورس هي لا طونسيون وهذاك الشيء اللي كيخرج راه هو لانتونسيتي. دونك راه كنظن وضحت لكم كاع داك الشيء مزيان راه باين مزيان. Les deux sont liés. Plus la tension est grande, plus l'intensité qui passe dans le circuit est grande. مزيان. Le rapport entre les deux dépend de la matière dans laquelle circule le courant. Par exemple, le courant passe un peu mieux dans le cuivre que dans le fer. Donc, باش تفهمني مزيان عاوتاني واحد الحاجه اخرى. هذاك عندي دابا واحد السيركوي الكتريك. هذاك السيركوي الكتريك اش كيكون فيه واحد جينيراتور اللي كيعطينا لا طونسيون. وملي كنقول لا طونسيون يعني كتعطيني لانتونسيتي. كيكون عندنا دي ريسيبتور مزيان. مي هذاك الغولاسيون ما بين هذا الشيء كامل اللي قلنا شنو هما؟ كيكونوا واحد لي فيل. هذوك لي فيل كيكونوا باغ دي ماتيريو اللي كيكونوا كونديكتور. فهمنا؟ يعني كيوصلوا لينا الالكتريسيتي لهذاك الريسيبتور. مزيان. هذاك لو فيل بحد ذاته كيلعب واحد الدور ديال الريزيستانس. يعني مثلا درتي واحد لو فيل ديال الكويفر وبارابور واحد لو فيل ديال لو فير. الكويفر كيسمح لهذيك لانتونسيتي دوز بسهوله يعني ما كيريزيستيش. باغ كونطخ لو فير il résiste plus que le cuivre يعني كيريزيستي اكثر. دونك هذاك لو فيل بحد ذاته راه حتى هو راه ريزيستانس. اذا هنا بدينا كنفهموا بشويه بعدا شنو نقصد بالريزيستانس. ريزيستانس شي حاجه اللي كتريزيستي وكتقاوم هذاك التيار الكهربائي باش ما يدوش. دونك لا ريزيستانس évalue la façon dont un matériau freine يعني كتفريني هذاك الالكتريسيتي يدوز. freine la passage du courant. plus elle est grande يعني كنهضروا على l'intensité كل ما كانت la résistance كل ما كانت la résistance plus grande et plus le courant a du mal à circuler. يعني كل ما كانت la résistance كبيره كل ما كيكون هذاك لو كورون كيكون قليل. مزيان. نرجعوا نهضروا على لا ريزيستانس شويه. دونك الدرس كنظن قريتو وغتكونوا فاهمينهم باش غير انا غنحاول نوضح شي حوايج ومن بعد نعطيكم دي زيكزيرسيس باش نفاليدي لا كومبريهنسيون ديالكم. Notion de la résistance électrique. Le conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur physique s'appelle la résistance. Donc شنو هو le conducteur ohmique؟ لو كونديكتور اوميك راه الا حليتي تيليكوموند ولا فايتي شي تلفازه محلوله ولا شي حاجه الكترونيك محلوله غيبانوا لك واحد لي بياس اللي هما دايرين بحال هكا اللي هما. دونك هذه سيتين ريزيستانس. لا ريزيستانس اون طون كو دي بول الكتريك. شنو كنقصد بان دي بول الكتريك؟ اي حاجه ما عندهاش البلوس والموان يعني عندها دو بورن وكيما ركبتيها سواء درتي هذا من هنا ولا هذا من هنا كتخدم. بحالاش مثلا البريز ديال البيسي ولا ديال التلفزيون ولا ديال اي ماشين كلهم كيتعتبروا دي ديبول.
يعني ثنائي قطب، يعني عنده دو فيل وتا واحد فيهم ما فيه بلوس، تا واحد ما فيهم فيه موان، يعني كيما ركبتيه سواء في هذا لو سونس سواء في لوطخ سونس كيتسمى ان ديبو. دونك هادي كنظن باينه. وهاد لي ريزيستونس كما شفتوا في البروميير اني كوليج كيكونوا فيهم دي بوند، وهذيك دي بوند كيكونوا كولوري، وهذاك لي كولور ديالهم عندهم واحد سينيفيكاسيون ديالهم، يعني شاك كولور كيكون عنده واحد لو نومبر. باغ اكزومبل نشوف واش عندي هنا، هما هاد. دونك شاك كولور كيكون عنده واحد الرقم ديالو، فهمنا؟ دونك نتوما هادشي ما غيسولكمش فيه هذا العام هذا لان ديجا درتوه. اللي غيهمنا هو لا لوا دوم، غير باش نفهموا بان شاك كولور هنا عنده واحد الرقم. لا بوند الاولى مثلا عندي هنا لو فيغ شحال عندي هنايا؟ عندي 5. يعني غنمشي بغيت نعرف هاد لا ريزيستونس هادي شحال كتريزيستي، واش كتريزيستي شويه، بغيت نعرف اكزاكت لا فالور اكزاكت ديالها. عندنا دو ميثود، سوا اون يوتيليز لوم متر، يعني هو لوتي باش كنعبروا لا ريزيستونس، كيما لومبيرمتر كيعبر لانتونسيتي والفولتمتر كيعبر لا طونسيون. كاين الاوم متر كيعبر لنا لا ريزيستونس دون ان سيركوي الكتريك. دونك هذاك لوم متر اما كنعبروا به هو، او كان ابارتيغ من هاد لي كولور نقدر نعرف بلا ما نستعمل لومبيرمتر. يعني بارفوا في دي كيسيون كيسولك تيقول لك شنو هما لي زوتي بور ميزوري ولا بور سافوار لا فالور دو ريزيستونس ديال هاد الكونديكتور اوميك. دونك لا ريبونس ديالك انت كتقول اون يوتيليز لوم متر ou bien on utilise l'indice des couleurs. يعني كان chaque couleur عنده واحد l'indice ديالو. هنا عندنا قلنا لو فيغ 5، دونك انا غنكتب الرقم الاول 5. لا بوند الثانيه غنكتب شنو عندي هنا البلو، دونك 6 غنكتب 5 حداها 6 يعني 56. ولا بوند الثالثه لو روج، هذوك لا بوند الثالثه غنزيدو 2 0 صافي. يعني ماشي غتكتب 2، ماشي غدير 5 6 2، لا 5 6 ولا بوند الثالثه كنزيدوهم دي زيرو، فهمنا؟ وهاد الثالثه هادي ما يسولكمش عليها، هي لا توليرونس. لا توليرونس كتكون اون بورسونتاج، يعني باغ اكزومبل عندي هنا هاد لا كولور هذا اللي هو لورانج، دونك غنمشي هنا غنزيد حداها بلوز او موان 3%. يعني هاد لا فالور اللي قلنا باغ كولور يعني راه ماشي 100% لقيتي مثلا 5600 راه صافي فغي 5600. ملي غتمشي دير لومتر غتلقى واحد لا ديفيرونس، هذيك لا ديفيرونس هو شنو؟ هو 3%. دونك هادي كنظن باين. نرجع فين قلنا لا ريزيستانس électrique. قلنا شنو هو لو كونديكتور اوميك est caractérisé par une grandeur physique s'appelle la résistance. symbole ديال la résistance هو R. l'unité de la résistance هي الأوم، ولو symbole ديالها هو هاد الكاسكاد سميتها الأوم، مي on schématisé هذيك l'unité par هاد لو symbole هذا. on mesure la résistance par شنو؟ par l'ohmmètre وغتزيدو حداها ou bien on savoir la valeur de la résistance à partir des indices des couleurs. كما كتعرفوا في كاع الدورات اللي قريتو في فيزيك كتكون عندكم لونيتي انترناسيونال وكيكونوا لي مولتيبليكاسيون ديالها. بحال دابا هنا شنو هي الانترناسيونال؟ هي الاوم، هي اللي هضرنا عليها. مي كاين الكيلو اوم. الكيلو اوم هو شنو؟ هو 1000 اوم. يعني انت من بعد نهضروا على هاد لي كونفيرسيون هادو، اللي خص تعرف هو ان من الكيلو اوم للاوم جو ملتيبل باغ 1000، ومن الميغا اوم للاوم جو ملتيبل باغ 10 على بويسونس 6. مزيان. هاد الدرس كامل اللي مهم فيه هي هاد العلاقه هادي. هاد الدرس راه ماشي شي حاجه ساهل، فيه علاقه وحده، ولكن المشكل اللي كاين هو ان هاد الدرس فيه هاد العلاقه، والدرس اللي مورا غتلقاو فيه واحد لي دو فورمول، وعندك الدرس الثالث فيه واحد 3 فورمول، ومن بعد كيكثروا عليكم لي فورمول وكتولي خاصك الا بغيت تحسب واحد الحاجه خاصك تقدر تخدم 3 فورمول ولا 4 فورمول. يعني خاصك تميتريزي فورمول باغ فورمول باش تفهم ملي تحط لك لا كيسيون تعرف تجاوب. لا ريزيستونس عندنا ار كتساوي، دونك نقرا لكم هاد لا ديفينيسيون هادشي واخا ديجا شفتوه. لا طونسيون U au borne d'un conducteur ohmique est proportionnelle à l'intensité du courant. هاد لوم هذا شنو قال هاد اوم؟ القانون ديال اوم تيقول لك بان، لاحظ هو بان كاينه واحد العلاقه ما بين لانتونسيتي ولو كورون وهذيك لا ريزيستونس.
لقى بان دار دي زيكسبيريونس. هذوك لي زيكسبيريونس حنا غنحاولوا نشرح لكم واحد ليكزامبل. هنا عندي واحد السيركوي الكتريك صافي. دونك عندي هنايا واحد البيل اللي كيعطيني واحد لا طونسيون ديال 9 فولت. عندي واحد لانتيريبتور نخليه اوفير. عندي هذه شنو هي ريزيستانس اللي لا فالور ديالها 20 صافقين يعني 20 اوم. عندي واحد البيل عندي هنايا واحد الامبير متر صافي تفهمنا. دونك عندي قلنا كاين بيل صافي وكاين واحد الامبير متر وكاينه اون لامب وكاين لا ريزيستانس وكاين انتيريبتور. تري بيان. دونك هاد الانتيريبتور نديرو في بوزيسيون فيرمي. on observe بان هاد البيل il brille. on observe que la valeur de l'intensité qui passe par le circuit électrique c'est 75 milliampères. مزيان عقل معايا لا فالور مزيان شحال هنا 75 ولا فالور ديال ريزيستانس شحال 20. دونك الا مشيت si on augmente la valeur de la résistance par exemple on dira 40, on observe que la valeur de l'intensité diminue. Très bien. La même chose كل ما انا طلعت في la résistance كل ما l'intensité اش كيطرى ليها elle va diminuer. عندي هنا 60 درت 80 toujours elle va diminuer. درت 1 donc l'intensité طلعت elle augmente. دونك هذا هو الدور ديال لا ريزيستانس. وعلاش كنديروا هاد لا ريزيستانس شنو هو الدور ديالها هي انك تقاوم لو كورون الكتريك. مي علاش في شاك اوتي كنخدموها شاك ماشين بي سي بورطابل اي حاجه كيكون واحد لو كورون دايز. هذاك لو كورون لي دايز الا حليتي البورطابل ما كتلقاش فيه واحد لو كومبوزيسيون واحد كتلقى فيه بليزيور كومبوزيسيون. كتلقى فيه الميكرو كتلقى البات الباف كتلقى بليزيور اكسيسوار. مي هذوك لي زاكسيسوار لداخل كيكون شاك اكسيسوار خاصو واحد لانتونسيتي مي ديباسيهاش وما كيكونوش مقاربين. كتلقى مثلا واحد خاصه باغ اكزومبل 4 امبير واحد خاصه 9 امبير واحد خاصه 11 امبير. دونك انا ما يمكنش هاد لي زاكسيسوار كل واحد غندوز ليه لا فالور ديالو. دونك اش كندير كندوز اون فالور وحده باغ اكزومبل غندوز 10 اللي خدامه ليهم كاملين ولكن الا داز 10 ليهم كاملين غتحرقهم. دونك شنو كنمشي ندير قبل من شاك اكسيسوار كاين تما كندير واحد الكونديكتور اللي كيكون كومود بالنسبه لي يعني كيكون مناسب بالنسبه لي. واحد غندير ليه مثلا اللي خاصو 4 امبير غندير ليه واحد لا ريزيستانس 3 مثلا باش يلاه دوز ليه 4 امبير يعني من 10 غتنقصها باش دوز ليه 4 اي باغ اكزومبل. وهذاك اللي خاصه 7 امبير غندير ليه واحد لا ريزيستانس صغيره شويه باش يلاه دوز ليه 7. دونك هذا هو الفونكسيونمون ديال لا ريزيستانس والدور ديالها علاش كنديروها. دونك شفنا كيفاش كنانستاليو هاد لي زوتي كاملين في ان سيركوي الكتريك وشفنا لي ديفينيسيون لي زونيتي. وهذا الشيء هذا راه ما تعولش عليه انا 100% لان انت دير واحد لي فور وشوف ديك الساعه الا ما فهمتيش سولني وانا غنجاوب مزيان. دونك لا فورمول برينسيبال هي هذه. لا طونسيون هي U est égal R fois I. من هاد لا فورمول هادي نقدروا نجبدوا بليزيور دو زوتر فورمول اللي هي لا ريزيستانس و لانتونسيتي. فين هو هذاك. دونك غنجي من هنا باش نشرح لكم. دابا البروبليم اللي غنلقاو هو ان الفيديو الا كانت لا ماس ديالو كبيره ما يبغيش يمشي في الواتساب. شنو كنت باغي فين هو الوانتيس. دونك نخدم في هذا الوان نوت. دونك لا فورمول برينسيبال قلنا هي U est égal R fois I. مزيان. ابارتيغ من هاد لا فورمول هادي نقدروا
هو في لا كيسيون ماشي توجور يقول لك كالكولي ليا لا طونسيون، لا يقدر يعطيك لا طونسيون ويعطيك لانتونسيتي ويقول لك كالكولي لا ريزيستونس، يقدر يعطيك لا ريزيستونس ولانتونسيتي ويقول لك كالكولي لا طونسيون، يقدر يعطيك لا طونسيون ولا ريزيستونس يقول لك كالكولي لانتونسيتي. دونك انا الا كان باغي هو لا طونسيون، هذه هي لا فورميل اللي غنخدم وتوجور هذا هو الوا. دونك كان باغي ار، دونك هذه سيتين ايكواسيون سهله. الا بغينا ار شنو غنديروا؟ هاد اي غديوها ليه غتولي u divisé par u divisé par شنو؟ par i. ولا بغيت i توجور هاد اي هادي est égal شنو؟ u sur r. mais faites attention هنا توجور لي زونيتي برينسيبال هادي خصها تكون اون فولت، هادي خاصها تكون اون نوم، المهم هادي خصها تكون اون امبير. يعني الا كانت هاد اي عطاها لك هو بالميلي امبير وانت خاصك شنو؟ خاصك تحولها لامبير. يعني هذيك لا فالور اللي عندك انت بالميلي امبير شنو غدير لها؟ غضربها في 10 على بويسونس موان 10، يعني بحال موان 3، يعني بحال غتقسم على 1000. فهمنا؟ وهذه الا كانت باغ اكزومبل بالكيلو اوم ما تخدمش بها انت بالكيلو اوم، شنو خاصك دير؟ خاصك توجور دير لا كونفيرسيون، يعني غتحول من الكيلو اوم للاوم. tu dois multiplier par 10 à la puissance 3 اوم. مزيان. دونك هذا واحد بشيت غابيل على هذا الشيء هذا. ديك الساعه اللي ما فاهمش انا مأكد 100% غتكونوا فاهمين هذا الدرس هذا. غادي نعطيكم دي كيسيون اللي كيكونوا بارفوا في لي زيكزامان. غنبدا بهذا. دونك ما عليناش هنا. جو باس. نبداو من هنا نديروا واحد البتيت اكزيرسيس هنا. calculer la résistance R d'un conducteur ohmique. شنو هو الفيشي هذا بعدا؟ حيت كنت باغي نعطيكم واحد الفيشي نتوما اللي غتخدموه. دونك هو هذا كالكولي. هذا غنخدمو معاكم ونعطيكم واحد السيغي اخر نتوما اللي غادي تصايبوه وغتصيفطوه ليا. calculer la résistance R d'un conducteur ohmique traversé par un courant d'intensité. يعني شحال عندي I l'intensité 5 ampères est soumis à une tension U est égale 220 volts. Donc شنو la question هنا؟ خصني نحسب la résistance. Donc toujours رجعنا لا فورمول. شنو هي لا فورمول؟ U est égal R fois I. وشنو قال لك؟ calculer la résistance. pour calculer هاد R خاصني نكون عارف U نكون عارف I. donc on exprime. انت كيفاش غتجاوب؟ غتكتب ليه on exprime loi d'Ohm par la formule suivante. donc R est égal U sur I. وغدير لابليكاسيون نيميريك. مي قبل ما دير لابليكاسيون نيميريك خاصك ترد البال واش لي زونيتي هما هذوك. هنا عندي فولت مزيان وعندي اي 5 امبير مزيان. دونك عندي 220 و 5. جو رومبلاس. هنايا غنديرو 220 مقسومه على شحال؟ 5 امبير. دونك هذه الا قسمناها على 5 امبير 220 ديفيزي بار 5 هي 44. وما تنساش واحد الحاجه ار الا كانت هذه اون فولت وهذه اون امبير دونك هذه غتكون اوم. دونك هذه لا كيسيون 1. لا كيسيون 2 قال calculer la tension U aux bornes d'un conducteur ohmique de résistance R est égal 68 ohms traversé par un courant d'intensité de 100 هنا رد البال 250 milliampères. دونك شنو باغي نحسب U؟ pour calculer I شنو هي لا فورمول؟ هي R fois I. مي I خصها تكون en ampères. دونك عقلوا معايا هاد لي فالور 68 250. دونك هنا باش نحسب نديرو واحد لالين باش نحسبو بور كالكولي هذاك شنو قلنا U
toujours on exprime loi d'Ohm هكا خصك تجاوب في الورقه ديالك on exprime loi d'Ohm par l'expression suivante U est égal R fois I de l'application numérique on a R est égal je pense 68 on a I 250 milliampères est égal. Pour convertir à 250 milliampères l'ampère, je divise par 1000. يعني غتولي لي شحال 0,25 ampères est égal ampère. صافي. هنا غنديروا l'application numérique. L'application numérique شنو غنمشي ندير؟ Donc U est égal هذيك 68 fois 0,25 ونحسب ولا فالور اللي غتجي غنكتبها en volt. هنا fois ماشي moins. La question 3, calculer l'intensité I qui traverse un conducteur ohmique de résistance R est égal à 1 kΩ, borne duquel calculer l'intensité I qui traverse un conducteur ohmique de résistance R est égal à 1 kΩ, aux bornes duquel règne une tension U est égal 2 volts. مزيان. Donc هذه نخليها لكم صافي نخلي لكم هذه ولا نصايبها معاكم دابا بغينا نحسبوا اي خصني نوفيل باج دونك بغينا نحسبوا اي توجور قلنا اي شنو هي قلنا اي ايت ايغال شنو يو ديفيزي بار ار ياك اون يو شحال عطاونا يو هنا عطاونا يو هي 2 فولت وعطاونا ار هي 1 كيلو اوم فوالا دونك 1 كيلو اوم شنو قلنا من 1 كيلو اوم للاوم دونك 1 كيلو اوم est égal شحال 1 كيلو اوم est égal شنو غنضربو فوا 1000 باش نحولوه للاوم دونك هي 1000 دونك راه كنكتب غير بلا سوري راه كنظن واخا هكاك باينه نكتب دونك عندي هنايا I est égal U divisé par R. Je remplace U la valeur ديالها اللي هي 2. On divise par 1000. Donc 2 divisé par 1000 راه هي 0,002 l'unité ampère. Donc هذه كنضرها باينه مزيان. دونك هذه هما لي كيسيون اللي غنعطيكم باقا حاجه اخرى caractéristique d'un conducteur ohmique. Voilà. شنو كنقصد بكارactéristique d'un conducteur ohmique. هذه كتحط بارفو في دي زيكزامان وحتى في ليكزام الريجيونال اللي غيكون عندك. دونك هنا قال لك on note respectivement U la tension au bord d'un conducteur يعني قال لك لا tension غنسميوها U والانتنسيتي غنسميوها I وقال لك درنا واحد الغلاف يعني دار واحد الاكسبيريونس وفي شاك فوا كيبدلوا شنو كيبدلوا لا ريزيستانس او بيان ماشي كيبدلوا لا ريزيستانس كيزيدوا في الفولتاج يعني كان عندي في الفولت هنايا في لا طونسيون 1.75 شويه داروا 2.70 وهما غادي كيطلعوا في لا طونسيون يعني كيكون واحد الجينيراتور اللي كيكون فاريابل كتقدر تزيد في لا طونسيون وتنقص هنا شاك بحال قلنا K1 K2 K3 4 5 6 في لو K1 ملي كانت لا طونسيون 1.75 كانت عطاتهم شحال لانتنسيتي 10 وهنايا 2.70 عطاتهم 15 وحنا غادي برومييرمون شنو قال لك شيماتيزي ان مونتاج الكتريك ها اللي هضرنا عليه قبيله شيماتيزي ان مونتاج الكتريك بيرميتون لاكوزيسيون دو سي فالور دونك اول حاجه هنا شنو هما
لي زوتي باش نخدموا. قال لك حنا لقينا هاد لي فالور، لقينا اي ولقينا اي، دونك كيفاش غنلقاو حنا كيفاش صايب لي واحد السيركوي الكتريك وشيماتيزي فيه هادشي هذا. دونك السيركوي الكتريك غادي يكون بحال هكا، غيكون عندي واحد، ما ديرش البلوس والموان، دونك انا خاصك دير جينيراتور حيت غيكون فاريابل. جينيراتور توجور مع الجينيراتور شكون اللي كيركب معاه اون ديريفاسيون كيكون الفولت متر. وغيكون عندي واحد الانتريبتور، وغيكون عندي واحد الامبيرمتر قلنا كيكون اون سيري. صافي هنا ما كاين لا بيل لا والو، لان صافي غنديرو غير هكا. دونك صافي هذه هي ليكسبيريونس ديالك. دونك الا درتي هنايا بلوس غدير هنايا في وهنايا كوم. توجور هنايا غتكون الأ وغتكون هنايا كوم. وفي شاك فوا كنزيد هنايا في الفولتاج بيان سور قلنا كل ما طلعت لا فورس كل ما كتكبر لانتونسيتي. هادشي اللي كان عندنا هنا، كل ما كيطلع الفولتاج كنلاحظوا ان لانتونسيتي كتطلع. دونك حنا صايبنا الشيما تراسي، هاد تراسي لا كاركتيرستيك او اي، يعني هادي باش كتفكركم بان كوبل. ولو كوبل فين شفناه في المات؟ شفناه غتكونوا شفتوه في دو كور، الكور ديال ليكواسيون دو دروات ولي فونكسيون لينيير. فهمنا؟ دونك نقلتو على هادشي. دونك بحال عندك اكس ايغريك او بيان ايغريك اكس. دونك انا ماشي ما كيهمناش شكون اللي لتحت شكون اللي الفوق، حنا اون فا شيماتيزي او في ايغريك اون شيماتيز اي سويفون اكس. قال لك ها دي ديبول اون برونون بور ايشيل سور لاكس دي زابسيس 1 سنتيمتر يعني في لاكس دي زابسيس غتاخد 1 سنتيمتر. لي زابسيس بويسك انا حطوا هذه في لي زابسيس، يعني هنا غناخذوا 1 سنتيمتر في او صافي كما حطوا هنا غنديروا حتى حنا. و بور و 5 سنتيمتر بور لاكس ديزوردوني، يعني في لاكس ديزوردوني اون فا برون كل 5 ميلي امبير. لا نعاود نقرا هذه. sur l'axe des abscisses 1 cm. Ah, voilà. Les abscisses, on dirait 5, 1 cm chaque 5 milliampères. Et sur l'axe des ordonnées, 1 centime pour 1 volt. Donc, on dit bien. Donc, on va tracer. On trace le repère d'IELI. قالوا لنا هنايا في l'axe des ارجع l'axe des abscisses شنو milliampères, ce qui fait l'intensité. يعني هنا غتكون I en milli امبير. هنايا غادا تكون في غتكون en فولت. فوالا قال لك هذا اون فا ديفيزي، يعني هنا كل شاك سنتيم غنديرو 5 ياك، هادشي اللي كانوا قالوا. فوالا 1 سنتيمتر 5 ملي امبير، يعني تحسب سنتيم الاول، السنتيم الثاني غتكون 10 ايتترا، وحنا غادي السنتيم الثالث غتكون فيه 15. لي فالور الماكسيموم شحال هنا 35، نبقاو غاديين 5 باغ 5 حتى نوصلوا 35. دونك الا كانت 15 هنا 35 غتكون هنا صافي. اون فا ديفيزي شاك سنتيم باغ، هنا غتكون 20 25 30 35 ما عليناش. وفي لاكس دي زوردوني اون فا ديفيزي شاك 1 فولت غتكون فيه 1 سنتيمتر، يعني هنا 1 فولت، السنتيم الاول فيه 1 فولت، السنتيم الثاني فيه 2 فولت، وحنا غادي. دونك هادي بحال عندك اكس وعندك ايكغيك. غترجع على الطابلو هذا شحال عندنا في 10 شحال غنصايب فيها 1.75، يعني 10 هي هذه 1.75 تقريبا جات هنا. دونك هذه هي البوان. وغنبقى غادي اون فان شنو غنلقى؟ دابا انا راسم داكشي مخروق ما يجيش هو هذاك. غنلقى